الحب أعظم شيء رب العالمين خلقه، خلق الحب وبعدها خلق الإنسان. عليكم الله خلينا نحب بعضنا وخلينا نكون مع بعض، لأنه واحدة من أزمات هذا البلد هو الحب. ها؟ حياة خيسة. تضحية ثاني. لعبان نفس. مو محبة ولاكرة، ما أدري شنو بروحي، تجرحني وتخون وترد، لا أفزع ولا أمل. الحب كده إزعاج، ثقة، سعادة، تفاهم، يسل، يعل، يرجع الشايب شاب، يشيب الشاب، يدوخ الكل.